هو كان برهان مش كده؟ كان برهان وأنا خدت له ثاني تبرك مع ده الأولاد ما فيها بركة. أنا مشغول في يوصل الوالد الشيخ يا عبد البلام في تطور حسيت زي ما يقول حسيت الثاني لقيت داخل قومة ولا فيه كله عبد البلام لما دخل طريقه مرهاني مش أخذ الطريق الثاني تبركا يكون الماء دماغ فيه بركة. أنا بابه كده من باب اللغة انت عندك كيف اسمع بلا يقول لك هاي يا بربرة جميلة سيدنا سعد بن أبي وقاص جاءه زعلان قال له ما لك يا سعد؟ قال له جيت أمك عنده ورقات من التوراة جيلوا فيهم قال له نقول نجيب الورقات بتاعتك جاب الورقات عادة إنه لما يمسك أي كتابة بينطق معه نطق معه قال له ما هذه يا عمر؟ قال ورقات من التوراة يا رسول الله. قال له ما الذي تفعل به؟ قال له أزداد به نورا على نور. قال والذي نفس محمد بيده لو كان موسى بن رمضان في زمني لما وسعه إلا اتباع شريعته. تفرق إيه يا رجل الباب هذا به؟ النبي من ولا غيره مستقبله كان برهان مش أخذ طريقة ثاني تبرك مش كده؟ ده جزاه إذا ما طلع منه كمان يتكلمه جزاه إذا ما طلع منه كمان يتكلمه. هذا في السير وهم تسوي بعد كم؟ بعد 50-60 واحد كان برهان من الشهر الطريقة الإنجليزية سميتها سيبانوش على الطريقة إلا سيبانوش سابوا جابوا كمان كنت أنا أقول ده ما يجينا خليه يجي مصفنا اللي أقول لك حاجة طيب من والده أقول لك حاجة والله لو كاشف ده واحد يقول لي في مناقب الغريب خلاص. أقول لك حاجة في الموضوع ده أنا صغير بلما الكتب من هنا هذا بعدين قلت الجواهر التأثير أحمد الإنجليز قلت لازم ناخذ تبرك من الطريقة الإنجليزية. أنا بدأت بقول بعدين قلت كده في الشمس عند الجزيرة في الوسط البر الغربي كبير خالص لقيت كده خلصت أولادي ولا لا؟ يستينا هنسلوه بيقول لي عاوزينك في السبب عاوزينك في السبب عاوزين كده سببية رؤية قال لي عايزينك قلت له أنا ماما قال لازم تمشي أنا ماما قال لي غصب عنها لازم تمشي وشلناها أصبعني بدأ نرغب طلعت في البيت لقيت واحد بيعتب ولا واحدة كانوا يعني عطلانة شوي السلام عليكم قال عليكم السلام لقيت عليه وسيم التصالي سلمت عليه وبست ايده وقال نمشي قلت عليه ولدنا كمان ماشي قلت له انت مين؟ قال لي انا صاحب العلم المفيد قلت له ما ينفع يا صاحب التدريس قلت له ما ينفع قال ناخذ الانجليزي قلت له ما ينفع قال تعرف الطريقة الإنجليزية؟ قلت له بعرف قال شيخ الطريقة السيد أحمد بن إدريس الحسن اسمه بالطريقة الإنجليزية قال لي مسكت مستعيد ثاني مرة قلت له ماشي فين؟ قال لي في سبب الناس أنا ماشي بعد ما يلست ما يصحش أسبقه مش أدب مشيت معه هو رجله عيانة ماشي بشيش وأنا ماشي معه كلنا ماشيين لغاية ما أروح من الدائرة بتاع السبب
المرة دي بتاع السبق في سلالة كده بتاع السبق اليسير سلالة مش سلالة أنا عايز أقول برا لا تمشي معنا مشيت موضل أنا في السلالة قعدنا في السلالة فوق بعدين بيقول ده سيد عمل الإخبار ده ساوي بادينان ده سيد عمل بدي ده الإمام الشافعي وزن حصينه وكل حاجة وزنوه ونظموه زي السبب بتاع الدنيا ومنتظرين أقول له منتظرين يقول له منتظرين واحد عشان هيجيب الصور منتظرين بعد زمن جت الإبراهيم قلت له منتظرين ده ولا ايه؟ عنده حصان دبلة ميتة أو ليه تتولد يا حصان قال حصان ميتة خالص بعدين جه وزنوه أول ما جه وجه دخل الميزان بيجروا الأربعة يجروا هو لسه بيوزن أنا قاعد شوف بالله الميتة وبعدين بعد ما وزن طويل جه مش اللي هجيره سببه ولفه وجه وده لف السماء والما دي صفوا كل الناس اللي بيستووا قلت له ايه؟ قال لي شيخنا كسب السبب شيخكم مين؟ قال لي الشيخ ابراهيم الدسوقي ودي شيخكم؟ قال له مال انت جاي ليه؟ قلت العدل قلت ولا تبرك ولا اكتر وحصل معي في الطول من 3-4 ليلة مش عقول بس ده انت سألت عليه في هواية في السمانية حصل كده في التجانية حصل كده في الختمية حصل كده في كم طريقة حصل معي ده وفي بعض أصعب منه في البعض أصعب منه فواحد برهان يعمل أوراد البرهانية يقول لك حاجة كمان أصعب من شوية عندنا في البلد سابوا نفرين من أولاد الطريقة البرهانية مش السيد شمس الدين قدامهم الطريقة الإنجليزية الناس اللي سابوهم ودوهم خافوا مني يزعلوا بيعتبرنا اللي احنا عامل لهم حاجة أنا لازم أسأله أقول له ما بتزعل لا ما بتعالش استمرينا زي شهر نصف شهرين مرة كنا في السوق عندنا موضوع حوليه كنا في السوق بعدين طبعا ما دمت احنا قاعدين في السوق لغاية الليل لابد ان الجامع منه نصلي الظهر ونطوع شوية نتم أوراداتي بعدين نصلي الأصل نتم أورادي عاوز اطلع قريب الموت او بعد ما اصلي الموت وانا صليت الظهر قاعد واحد من النساء تقول الشمس شمس الدين بيصلي بالناحية البيجاء وانا بالبيجاء قال له ده شيخ البرهانية عنده سؤال بعد ما صليت عملت الباقيات الصلاة قال لي شمس الدين وقفنا من ده تعالى وانت مشيت معه سلمت عليه قال لي مش التكييف عندي البقية جنب الجامع مشينا التكييف جابونا الشباك قال فلان وفلان كانوا برهان آخر الطريق اللي فيه سمعت الخبر ده قلت له ايه ما زلت قلت له أبدا ما زلت صلنا كده ناس كده مبتدئتكم كان الكلام ده عندك جيد انت ما قلت مسلمنا لا ما قلت صلنا كان قال لي 3 مرات قلت له من الجماعة من الأولاد اللي كانوا مفاهمين يقول لي ما قلت
من الناس اللي جابوهم لك ما زين، أنا زينت منك انت. قلت ايه؟ عكس مسألة، كان زينت مني زين، قلت له ايوه زينت منك، فيتك انت ما بتعرفش سنة ابواتك وجدودك، تأسفا عليك انا زينت منك، ما زينت من الأولاد. يا شيخ محمد أنا ما أعرفش سنة أبوات وجدودي، قلت له الحاصل كده. قال لي كيف؟ قلت له أنت تعرف شيخ السيد أحمد يوسف السند بيدخل فين؟ لا شهادة، قلت له شهادة من التصنف، قال ما بقى، قلت له من البرهامين شهادة مش من الشهادة. فلو كنت انت بتعرف ان السيد احمد يوسف برهامي باهي، ولو عرفت السيد احمد يوسف ما عمل طريقة بتاعه هي الطريقة الختمية، فكان يلزمك انت تاخذ الطريقة البرهامية والاوراق البرهامية. إذا انت عايزه؟ انت لو كنت تعرف سنة ابواتك وجدودك، ما دام السيد احمد يوسف كان طريقته برهامية وما عملش الطريقة بتاعه هي الطريقة الختمية، كان الأولى الأصلح لطلب المنفعة إنك أنت كنت تاخذ الطريقة البرهامية وتتعلم أوراق وتمشي. اتخذ جدا. بعدين في واحد قال قلت له عبد الشافع عليك النبي تعالى، قلت له تتذكر السيد محمد كان كتب اليافطة بتاع الخيمة بتاع السيد أحمد يوسف، قال فيه ايه؟ قال انتم ما حلفتني بالنبي ده؟ قلت له حلفتك بالنبي، وراح حلفك ليه؟ قال الورقة ذاك القماش اللي نقلنا عملناه في اليافطة بتاع الطريقة ما تجاوب مكتوب كده، الطريقة الإنجليزية الإسلامية البرهامية الدسوقية شاذلة، وكده خطبوه. أنا هم ليه؟ إن شاء الله كله يقول لي كان ماله مال، أنا باخد عوايد من الناس عشان سنتين ثلاثة يطلعوا العوايد كما ينقص عليه. خلوا البرهامية وأخذوا البيتين. إيه المصنوع والله اللي عمل الطريقة الختمية، فيكون الطريقة بتاعت الشيخ هو الطريقة الختمية دي اللي هو عمل، وما عملش الطريقة لنفسه. واللي هو عمل الطريقة لنفسه كان عمل أوراد السيب والتحصينات وكل حاجة. رسول الله صلى الله عليه وسلم لما يدي واحد حاجة ما بدي ناقص، الطريقة لابد له من أساس، لابد له من تحصينات، لابد له من أحزاب، لابد له من صلوات، لابد له من اسم السيف، واضح؟ لابد للمريد من حاجة نقصت يتم بها، حال الجدل، حال زاد عليه عاوز حاجة يروقوا به، واحد ما عنده حاجة يجيبوا له حاله عشان يتغدى، واحد كسب يعملوا له كذا، واحد كذا يعملوا له كذا، أبي طوال. فلو كانت طريقة صحيحة كان يكون فيه كل ليلة ده، ما دام ما فيه ليلة ده ما نقدرش نقول عليه طريقة، عشان بشوف إنه هو كان يدي حاجة ناقصة. ولما كثير زي ده مدررين ما في ولا أنا مش شغل نقول ما أنا بدي نقول والله فاهم كثير 15 سنة أنا عارف نسيت مفارقة عملنا طريقة وما في واحد من الله اللي مرة في مصر مولوي مكتع على المكان واحد على الطريق البرهامي الرفاعية الأحمدية الشاذلي مش خليه مع السلامة من الشرع حروالي وهناك النوم نوم ايه؟ جحا جحا
فقراه خالص. شافوا لي واحد يقول له والله يا جحا لا يدي لك 100 جنيه لكن ناقص 5 جنيه. قال لازم تتم. قال له والله انا ما عنديش الا 95. لازم تتم ولازم تتمه في الصحة. غمض زي ما قال تجيه 5 جنيه. هي ايه اللي انت تحتاجاني بيهم؟ يقول لي هي ايه كتابة خالص. انا قعدت في المدرسة كتير. قعدت في المدرسة زمن كتير. وبعدين بحب العراقيين خالص. عايز ازوج ما في دي ابدا. وبعدين من شدة انا ما فتش على التصوف بعرف انه الاولى في السودان كثيرين. الاغواص بسيطين. الفرد الجامعي واحد بس في كل السودان غير موجود وهو الشيخ قال له بعدين عاوز اروح بحرادة ولما مرة قمت زهقت وزي العادة ابوي ولا امي ولا واحد طلبني في البلد. انا وقت سنين ما اظن الجماعة دي بمشي البلد. قمت اخذتها شو الطعمية بيش الجبنة وجيت فوق البحر كده. لما طلعت برا من البيت بلعت هدومي لفيت من كراس وقمت قطعت البحر. ونعرف لهم احنا قمت قطعت البحر مشيت فوق البحر لغاية ما طلعت الحرام. اول ما جيت بصاد القبب قعدت اكلت شربت من البحر اتوضيت صليت ركعتين وانت مشيت. وانت المرة الاولى وكله نزولهم نجي نقف في الشغل في الله لغاية الليل. وبعدين لفيت عليهم كلهم وزرتهم. جيت لقيت الباب بتاع الشيخ في الله مقفول. لكنني بقى عصر. صليت الاصل الناس قعدت في الظل لما مطب. قعدت في الظل اخذني سنة من النوم. كنت في الاول فهمت الاولى في السودان كثيرين ما بتعدوا. بعدين فهمت ان الاغواص بالعشرات تيجي تعدوا بالاصابع. فهمت الفرد الجامعي هو واحد بس اكبر واحد هو يعني. بعدين قعدت وتأثرت جدا. اخذت سنة بسيطة من النوم انا قاعد كده. ليش يا هذا طالب ما هو مراية. أرض المراية زي من العمود لغاية الحيط طول زي الخطين بعد شايل فيه كده جبلوك للمراية. يا والله أنا راجل بحبك وبطريقة قرآن وباعتبار السيد إبراهيم بسوق السابق جيلان اخوان انا جيتك مخصوص وجيت عايم وتعبان وكذا بقول لك تاكل المراية والمراية من هنا مراية من هنا مراية. قلت له ما اكلوش تاكل قال حاجة اعمل لي كده مداه كده فنزلت اكل صدر ستة صغيرة زي كده. المراية قلت لكم عرض من هنا لغاية الحيط طوله لغاية ما حطيت الخط بعد مش كبير خالص. أكلته كله. لما فضلت صغيرة زي كده جسر الوهم بسوق السابق جدا. واحد ولا فنان واحد ولا فنان. إبراهيم بسوق يا عيلي ويا عيلي الشيخ دفاض يا عيلي وعيلي الشيخ دفاض. المرة الثالث بيكلم بيقول له انت ما بتعرف الولد ده رح يمر عليه كم من الأطوار. قال له كيف تديني مراية سيدي فالله خارصك. انت في الأول فهمت انه زي السيدي فالله اصلا ما يفسوش العربي ما فاهمين اصله زي في السودان ما في. بعدين السيدي فالله خارص عمل كده سيدي ما عمل كده كلها المراجع بتاع الهزيمة
مذاكرتها كلها فرض انت صاير دي مش من هنا ولا بيت البعض سنتين قمت بالعادة 3 من هناك داريت الشارع لغاية ما رحت المدينة واحد ابو مهام يفتش له طريقة أخير يكفر أنا أخير يقول ملك ودوس